اهلا بحضراتكم مرة تانية. في الفيديوهات اللي فاتت احنا اتعرفنا مع بعض على وصول الانجليز الى جيمس تاون في محاولة لانشاء اول مستعمرة انجليزية دائمة في العالم الجديد. النهاردة ان شاء الله هنكمل كلامنا علشان نتعرف على قصة جيمس تاون. خليكم معانا. المستوطنين الانجليز بيختاروا شبه جزيرة جيمس تاون كمقر لإنشاء المستعمرة يوم 14 مايو سنة 1607، وبينزل ال 104 مستوطن انجليزي علشان يحاولوا يبدأوا في إنشاء مقر لإقامتهم. الخطة بتاعت المستوطنين هنا بتكون إن هم هينشئوا مساكن يقيموا فيها، وينشئوا كنيسة، وينشئوا مستودع أو مخزن كبير، ويحيطوا كل المنشآت اللي هم هيعملوها دي بسور كبير وتحصينات علشان تحميهم من أي هجمات محتملة. ومع بداية أعمال الإنشاءات بيبدأ يظهر إن المستوطنين دول في ورطة حقيقية. الفكرة إنه زي ما قلنا أغلب المستوطنين دول كانوا ناس رايحين يبحثوا عن الثروة. أغلبهم كانوا بينتموا للطبقة الوسطى أو للطبقات العليا في المجتمع الإنجليزي، وكان فيهم عدد قليل جدا عندهم خبرة بالحرف اليدوية أو بأعمال النجارة أو بناء المنازل. وبالتالي لما بيبدأوا يحاولوا ينشئوا المساكن بتاعتهم بيبدأ يظهر انه لا، مفيش حد هنا نقدر نعتمد عليه، او على الاقل مفيش اعداد كافية من المستوطنين نقدر نعتمد عليهم في الانشاءات وفي الاعمال دي. ده بيوضح انه شركة لندن لو عايزة في المستقبل المستعمرة دي تنمو وتزدهر ويكون ليها مستقبل، لازم تدور على ناس عندهم خبرة في حرف وفي اعمال يدوية معينة. ده مش المكان المناسب اللي تجيب لي فيه واحد انجليزي من الطبقة العليا كان عايش طول حياته على ريع الارض اللي بيملكها وتقول له انت جاي هنا علشان تستعمر الارض دي. هو ما عندوش المهارات الكافية اللي يقدر يستعمر بيها الارض دي. احنا عايزين نجارين وبنايين وحرفيين من جميع المجالات، الناس اللي ممكن نبني بيهم مستعمرة بالفعل. ولكن عموما المستوطنين بيضطروا يتجاهلوا كل العوامل دي، لانه بعد اقل من اسبوعين على وصولهم بيتعرضوا لهجوم من السكان الاصليين. في الهجوم ده بيتقتل واحد من المستوطنين وبيتجرح 11 واحد، وده كان رقم خسائر مرتفع جدا بالنسبة لمستعمرة مكونة أول عن آخر من 104 فرد. وعلشان كده كل المستوطنين بيشتغلوا مع بعض لحد ما بعد أقل من شهر على وصولهم بيكون بالفعل تم الانتهاء من أغلب الإنشاءات دي. خلاص بقى في مجموعة من المنازل أو المساكن اللي يقدروا يعيشوا فيها، وبقى عندهم كنيسة اللي هي كنيسة جيمس تاون، وبقى في سور من الدفاعات والتحصينات محيط بكل المباني دي مع بعضها. بالمناسبة كنيسة جيمس تاون كانت كنيسة تابعة للكنيسة الأنجليكانية اللي هي الكنيسة الرسمية للدولة الإنجليزية في الوقت ده. ده معناه ان المستوطنين اللي راحوا في مستعمرة جيمس تاون كانوا بيدينوا بالدين الرسمي للدولة الانجليزية. ده برضو معناه ان الناس دول ما كانوش بيتعرضوا لاي نوع من الاضطهاد في انجلترا. الدين اللي هم بيدينوا بيه كان هو الدين الرسمي او المذهب الرسمي للدولة، وبالتالي الناس دول ما كانش عندهم اي مشاكل دينية في انجلترا. ده بيؤكد اللي احنا قلناه في الفيديو اللي فات، انه الدوافع الرئيسية للناس اللي هاجروا جيمس تاون كانت البحث عن الربح. الوضع ده هيكون مختلف تماما زي ما هنشوف بعد كده في المستوطنين اللي هيروحوا مناطق زي ماساتشوستس ومنطقة نيو انجلاند. المستوطنين اللي هيروحوا هناك هيكون لهم دوافع تانية متعلقة بالاضطهاد الديني، ولكن ده احنا هنتناوله في موضوع ان شاء الله. ولكن خلاص كده بقى عندنا مستعمرة حقيقية اسمها جيمس تاون، بقى عندنا مستوطنة وفيها ناس عايشين وفي مساكن وحواليها تحصينات. ولكن بمجرد المستوطنين ما بيستقروا في المنطقة دي بيبدأ يظهر المشكلة التانية. احنا قلنا في الفيديو اللي فات ان كان من الاسباب اللي خلت المستوطنين يفضلوا السكن في جيمس تاون ويختاروا شبه الجزيرة دي علشان تبقى مقر لاقامتهم هو انه شبه الجزيرة دي كانت فاضية تماما، ما كانش فيها اي سكان، وده خلاهم يفضلوا ان هم يسكنوا فيها علشان ما يحتكوش بالبوهتان. ولكن بعد مرور شهر وبعد الانتهاء من الأعمال بتاعة الإنشاءات دي بتبدأ تظهر الأسباب اللي خلت البوهتان ما يسكنوش أصلا في المنطقة دي. بيبدأ الإنجليز يكتشفوا ليه البوهتان سابوا المنطقة دي فارغة تماما. الإنجليز هنا بيكتشفوا إنه شبه جزيرة جيمس تاون اللي هي حاليا جزيرة جيمس تاون، لأن هي في الوقت الحالي انفصلت تماما عن اليابسة، كانت عبارة عن منطقة مليئة بالمستنقعات. كان فيها أماكن مستنقعات كبيرة جدا، والمستنقعات دي تقريبا كانت بتفصل شبه الجزيرة عن باقي أجزاء اليابسة. المستنقعات الكتيرة اللي كانت موجودة في شبه جزيرة جيمس تاون بتسبب 3 مشاكل رئيسية بالنسبة للمستوطنين. المشكلة الأولى هو إنه الحيوانات ما كانتش بتقدر تتحرك من وإلى شبه الجزيرة بسهولة. المستنقعات دي كانت تقريبا بتفصل شبه الجزيرة عن باقي أجزاء اليابسة، وبالتالي حركة الحيوانات في منطقة المستنقعات دي كانت محدودة.
ده معناه انه المستوطنين اللي دخلوا المنطقة دي باعتبار انه هيكون من ضمن مصادر الغذاء بتاعهم هو اصطياد الحيوانات البرية، بعد فترة بيلاقوا نفسهم اصطادوا كل الحيوانات البرية اللي كانت موجودة على شبه الجزيرة. طيب عايزين نصطاد تاني. المشكلة هنا هو انه الحيوانات اللي كانت موجودة في باقي اجزاء اليابسة ما كانتش تقدر تعبر بسهولة الى شبه الجزيرة، وبالتالي بعد شهر او 2 كانوا خلاص مفيش اي حيوانات برية موجودة في شبه الجزيرة دي، ومفيش اي حيوانات جديدة هتدخل شبه الجزيرة. هم استنفذوا جميع مصادر الغذاء من ناحية اصطياد الحيوانات البرية. المشكلة التانية طبعا كانت متعلقة بانه المستنقعات دايما بتكون مكان خصب لتكاثر الحشرات وبالتالي لظهور الامراض. المستنقعات دي كانت مورد خصب للملاريا اللي بتصيب عدد كبير جدا من المستوطنين دول. طبعا إصابة المستوطنين بالملاريا كان معناه انه يا اما هيموت بسبب الملاريا، يا اما حتى لو كان مصاب وما ماتش فهيخرج من حسبة الايدي العاملة. المصاب بالملاريا هيكون مريض ضعيف غير قادر على العمل، وبالتالي الايدي العاملة اللي هي اصلا كانت قليلة في الجزيرة بتقل اكتر. طبعا ده بيأثر على خطط المستوطنين ان احنا هنزرع وناكل اللي احنا بنزرعه. نزرع ايه؟ المستوطنين كلهم دلوقتي مرضى، وبالتالي بيأثر اكتر واكتر على مصادر الغذاء. مصدر الغذاء الحيواني اتأثر، ومصدر الغذاء النباتي اللي هو الزراعة بيتأثر بشدة هو كمان. واخر مشكلة بتواجههم بتكون انه المستنقعات الكتيرة الموجودة في شبه الجزيرة بترفع بشدة نسبة الملوحة في مياه النهر المحيطة بيها. يعني المستوطنين سايبين كل المناطق اللي مروا بيها واختاروا المنطقة دي تحديدا لأنها شبه جزيرة محاطة بالماء العذب من 3 اتجاهات، وبالتالي تحت أي ظروف هيقدروا يحصلوا على إمدادات مستقرة وثابتة من المياه العذبة. ولكن اللي بيحصل هو إنه المستنقعات بتخلي المياه اللي حواليهم مش مياه عذبة بدرجة كافية، بتكون مياه فيها نسبة ملوحة مرتفعة. نسبة الملوحة دي بتسبب للمستوطنين أمراض كتيرة جدا فيما بعد. كل العوامل دي مع بعضها بتقلل جدا من قدرة مستعمرة جيمس تاون على ان هي تكتفي ذاتيا، خصوصا مع حالة العداء اللي ظهرت عند السكان الاصليين تجاه المستوطنين. هنا بيكون واضح انه من الصعب انهم يعتمدوا على السكان الاصليين في توفير احتياجاتهم من الغذاء، واللي بيزود المشكلة اكتر هو الضعف اللي اصاب المستعمرة مع تراجع اعداد المستعمرين، سواء بوفاة بعضهم او باصابة بعضهم بامراض. كل العوامل دي بتؤدي في النهاية لنتيجة حتمية، وهي انه مستعمرة جيمس تاون بقت معتمدة بشكل شبه كامل على امدادات الغذاء اللي هتجيها من انجلترا. بقت معتمدة عليها بدرجة تكاد تقارب مستعمرة رونوك او ربما تفوق مستعمرة رونوك. ولكن مع فارق مهم، ايام رونوك كان في حرب بتمنع السفن الانجليزية من ان هي توصل للمستعمرة بسهولة. كان في حرب وكان في سفن اسبانية بتصطاد اي سفينة انجليزية في البحر. ولكن دلوقتي مفيش حالة حرب، وبالتالي عادي جدا ان السفن الانجليزيه تحمل امدادات ومؤن بشكل منتظم من انجلترا الى المستعمره، وشركه لندن ما كانتش مستعده تتخلى عن استثمار ضخم زي جيمس تاون بسبب شويه معوقات هم شايفينهم بسيطه. وعلشان كده بمجرد المستوطنين ما بيستقروا في المنطقه، السفن الانجليزيه بترجع مره تانية لانجلترا علشان تجيب لهم شحنه من الامدادات. ولكن السفن هنا ما بترجعش فاضيه، المستوطنين بيكونوا جمعوا شحنة ضخمة من معدن لونه أصفر لقوه في المنطقة دي. قالك هو المعدن ده يعني احتمال يكون ذهب. هو الصراحة شكله مش ذهب قوي، بس يعني إن شاء الله هيطلع ذهب. مش هو أصفر، أكيد هيبقى ذهب، بس يعني في شوية شوائب. احنا عموما نجمع شحنة كبيرة ونبعتها انجلترا. الشحنة دي هناك هم بقى عندهم الوسائل اللي تخليهم يقدروا يفحصوها ويعملوا لها عملية تنقية من الشوائب ويطلعوا منها الذهب الخالص. طبعا الشحنة دي لما بتوصل انجلترا بيكتشفوا انها شحنة من مادة اسمها ثاني كبريتيد الحديد، اللي هي بتعرف احيانا باسم ذهب الحمقى. ده مركب من مركبات الحديد ولكن لونه بيبقى اصفر، وعلشان كده كثير من الحمقى بيتخيلوا ان ده ذهب، وده بالفعل اللي حصل مع المستوطنين. ولكن المركب اللي هم بعتوه لانجلترا ما كانش له اي قيمة تجارية تذكر. ولكن على اي حال السفن الانجليزيه لما بترجع انجلترا بتروح تحمل مستوطنين جدد ومؤن وامدادات. بتحمل شحنه من المؤن والامدادات وبتحمل معاهم 70 مستوطن جديد. الشحنه دي اللي هي شحنه الامدادات الاولى بتوصل للمستعمره تقريبا بعد 6 شهور، يوم 2 يناير سنه 1608. اول الشحنه دي ما بتوصل، المستوطنين اللي في المستعمره بيقولوا لهم والله جيتوا في وقتكم، احنا اصلا في الفتره اللي انتوا غبتوا فيها دي في ال6 شهور اللي فاتوا احنا عددنا انخفض من 104 ل 38 مستوطن فقط. الباقيين كلهم ماتوا بسبب الظروف القاسيه وبسبب الجوع والمرض.
فيدوب ال70 مستوطن اللي جم دول يرجعوا عددنا تقريبا زي ما كان. سيبوا لنا بقى المستوطنين دول وسيبوا لنا شحنه الامدادات اللي انتوا جايبينها، وارجعوا تاني بالسفن دي على انجلترا علشان تحملوا لنا شحنه امدادات جديده. وبالفعل ده اللي بيحصل. حمله الامدادات الثانيه بتوصل للمستعمره تقريبا بعد 9 شهور. لما بيوصلوا المستعمره بيلاقوا انه برضه نص عدد السكان اللي كانوا موجودين في المستعمره او اكتر من النص ماتوا بسبب نفس الظروف القاسيه دي. الحمله الجديده بيكون معاها شحنه ضخمه من الامدادات وبيكون معاها 70 مستوطن جديد، فهو برضه يدوب ال70 مستوطن دول يرجعوا عددهم تقريبا زي ما كان. ولكن المهم في الشحنه الثانيه دي ما كانش عدد المستوطنين الجدد، ولكن كان نوعيه المستوطنين الجدد. شركه لندن كان واضح انها بدات تفهم ابعاد الموقف اللي هم فيه، وبدات تبعت لهم نوعيه المستوطنين اللي هم محتاجينها. لاول مره بيجي حرفيين على درجه عاليه من المهاره، منهم النجار، ومنهم اللي بيصنع الزجاج، ومنهم اللي هم بيعملوا صابون. مجموعة متنوعة من الحرفيين كان الهدف من وجودهم مش بس ان هم يدعموا المستعمرة في اعمال الانشاءات وفي اعمال محاولة التعايش في المنطقة، ولكن كمان كان الهدف من وجودهم ان هم ينشئوا صناعات او حرف في المنطقة دي وينتجوا منتجات وسلع نقدر نبيعها في اوروبا، وبالتالي المستعمرة دي تولد ارباح. الفكرة ان المساهمين او المستثمرين في شركة لندن ما كانش عندهم استعداد ان هم يصرفوا على حملة ورا التانية ورا التالتة بدون ما يشوفوا اي نوع من انواع الدخل اللي داخل الشركة بتاعتهم دي. ايوه احنا صرفنا على حملات كتير، ولكن ايه اللي اخدناه في المقابل؟ شحنة من الحديد عديمة القيمة. وعلشان كده بيفكروا انه لا، احنا نبعت الحرفيين دول يحاولوا ينتجوا بعض السلع دي تولد دخل، الدخل ده يقلل على الاقل من خسائر الشركة، مش لازم يحقق ارباح ولكن نقلل من خسائرنا. عموما الحملة دي اللي هي الحملة الثانية بتكون الحملة اللي بيصل فيها اول مستوطنين غير انجليز للمستعمرات الانجليزية. اول مستوطنين مش من الجنسية الانجليزية بيوصلوا لجيمس تاون بيوصلوا في الحملة الثانية دي. المستوطنين دول بيكون في خلاف على أصلهم، هل هم ألمان ولا بولنديين ولا هولنديين. اللي بيزود اللخبطة بخصوص أصل المستعمرين دول هو إنه في الفترة دي ما كانش في دولة اسمها ألمانيا، بل إنه حتى بروسيا ما كانتش لسه اتحدت مع براندنبرج، وبالتالي في الوقت ده دولة بروسيا كانت أقرب للجانب البولندي منها للجانب الألماني. ولكن عموما إحنا لا يعنينا في شيء أصل المستعمرين دول قدر ما يعنينا ان دول اول مستعمرين غير انجليز او اجانب يوصلوا للمستعمرات الانجليزيه. طيب وبرضه ايه يعني ايه المشكله انه دول انجليز ولا غير انجليز؟ هتفرق معانا في ايه؟ هو الفرق ما بيحصلش في الوقت ده، الفرق بيحصل تقريبا بعد 10 سنين، سنه 1619. في السنه دي بيتعمل انتخابات في جيمس تاون علشان يختاروا القاده بتوع المستعمره والممثلين عن اهلها. وهنا بتكون الخطة الأساسية هو إنه حق التصويت في الانتخابات دي هيكون حق حصري للمواطنين الإنجليز. المستعمرة دي مستعمرة إنجليزية تابعة لإنجلترا، وبالتالي ما دام هنعمل فيها انتخابات، الانتخابات دي هيكون حق التصويت فيها قاصر على المواطنين الإنجليز. أما غير الإنجليز فدول ضيوف في المستعمرة يعيشوا فيها ويشتغلوا فيها أهلا وسهلا على رأسنا، بس ما لهمش حق التصويت. ولكن اللي بيحصل هنا هو انه العمال والحرفيين الاجانب دول بيقولوا لهم يعني احنا قاعدين في المستعمره وملناش الحق في الادلاء بصوتنا في شؤون المستعمره دي؟ طيب خلاص، مدام حق التصويت مكفول للمواطن الانجليزي فقط، اتفضل بقى يا سمو المواطن الانجليزي، اشتغل انت وورينا هتعمل ايه في الحرف اللي احنا شغالين فيها دي، ورينا انت بقى هتعمل الزجاج ازاي وهتعمل الصابون ازاي وهتشتغل في النجاره ازاي. وهنا بيحصل أول إضراب عن العمل في تاريخ الولايات المتحدة الأمريكية، أو في الوقت ده في تاريخ المستعمرات الإنجليزية اللي كانت موجودة في العالم الجديد. الجميل هنا هو إنه الإضراب ده بيجيب نتيجة فعلا، لأنه الإنجليز وقادة المستعمرة بيلاقوا إنه لا، إحنا ما ينفعش نستغنى عن الناس دول، وما ينفعش الناس دول يوقفوا شغل، وعلشان كده بيتراجعوا عن تفكيرهم الأول وبيقرروا إن هم يمنحوا حق التصويت في الانتخابات لكل العاملين والمقيمين في المستعمرات بغض النظر عن أصولهم. طبعا النقطة دي، نقطة ضمان حق التصويت لكل الناس بغض النظر عن جنسيتهم، هي اللي بتساهم بعد كده في ازدهار المستعمرات دي بشدة، لأنه أي مواطن من أي دولة أوروبية كان يقدر يروح يعيش في المستعمرات دي ويتمتع فيها بحقوق كاملة. عموما نرجع لسنة 1608 وللمستوطنين والمستعمرين الجدد اللي وصلوا لجيمس تاون. الحملة دي برضو اللي هي حملة الإمدادات الثانية بتكون أول حملة بيصل فيها نساء إلى مستعمرة جيمس تاون.
لما واحد من المستوطنين اللي جايين على متن الحملة دي بيجيب معاه زوجته والخادمة بتاعتها. ولكن عموما الحملة بتوصل والمستوطنين دول بيبدأوا يندمجوا فيها، والإمدادات اللي كانت جاية مع الحملة كانت إمدادات كويسة، وعلشان كده بيتم استغلال الإمدادات دي في محاولة النهوض بالمستعمرة. طيب هننهض بالمستعمرة دي اللي هو هنعمل إيه يعني؟ بيقول لك لازم نبدأ ننتج بعض السلع والمنتجات علشان السلع والمنتجات دي تتباع وتوفر دخل، والدخل ده نقدر نستغله في النهوض بالمستعمرة وان احنا نكبرها ونعمل المستعمرة دي اكبر مستعمرة في العالم الجديد. وبناء على الفكرة دي بيتم انشاء ورشة لتصنيع الزجاج اللي هي بيتم اعتبارها حاليا اول مصنع تم انشاؤه في تاريخ امريكا، اول مصنع بدائي تم انشاؤه في تاريخ امريكا. وبيبدأ الحرفيين يشتغلوا في الورشة دي علشان يطلعوا عينات من شغلهم، عينات من المصنوعات الزجاجية اللي هم بيعملوها، بالإضافة طبعا لباقي الحرفيين اللي بيعملوا عينات من شغلهم في المصنوعات الخشبية وفي الصابون. كل العينات دي بيتم تحميلها على السفن الإنجليزية اللي بترجع مرة تانية لإنجلترا علشان تتسوق في أوروبا وتتباع هناك. ولكن لما الحاجات دي بتوصل لإنجلترا المستثمرين في شركة لندن ما بيكونوش راضيين عنها قوي، اللي هو لا احنا دخلنا الشركة دي وعملناها ومنتظرين انهار الذهب اللي هتنهمر علينا، مش شوية ازاز وصابون وخشب، لا الكلام ده مش هينفع، احنا لازم نشوف حل للقصة دي. هنا المستثمرين في شركة لندن بيبعتوا خطابات للمستعمرة يقولوا لهم انه الكلام ده مش نافع، انتوا لازم تشتغلوا وتشدوا حيلكم شوية، احنا مش هنفضل نصرف عليكم للأبد، وبعدين احنا منتظرين منكم اكبر من كده، انتوا لغاية دلوقتي مقصرين. طبعا الخطاب ده لما بيوصل للمستعمرة بيقع عبء الرد عليه على عاتق حاكم المستعمرة في الوقت ده اللي هو كان مستوطن انجليزي اسمه جون سميث. مين بقى جون سميث ده؟ جون سميث واحد من المستوطنين الانجليز اللي كان ليهم دور مهم جدا سواء في تاريخ جيمس تاون او في تاريخ المستعمرات الانجليزية وفي تاريخ الولايات المتحدة عموما. الراجل بيبدأ حياته في البداية كبحار باحث عن الثروة، وبعد كده بيتحول الى جندي مرتزق، ادفع لي فلوس احارب في الحرب. ما كانش بيحارب في الحروب الانجليزيه ولكن كان بيحارب في الحروب اللي بتخص اي دوله اوروبيه، المهم ان انا يندفع لي في الاخر فلوس. بعد فتره من العمل كجندي مرتزق بيقرر اخيرا ان هو يسيب حياه المرتزقه دي ويلتحق بالمستعمرات الانجليزيه اللي هتنشأ في العالم الجديد، وبيكون واحد من 105 مستوطن اللي بيصعدوا على متن السفن علشان يؤسسوا جيمس تاون. جون سميث ما كانش جنتلمان انجليزي من اللي بنقرا عنهم او بنشوفهم في الكتب، الراجل ببساطة زي ما قلنا كان من المرتزقة، نتوقع منه ان هو يعمل اي شيء وكل شيء في سبيل مصلحته حتى لو المصلحة دي كانت حاجة صغيرة جدا. بسبب طباع جون سميث الخشنة بيتم اتهامه على متن السفن اثناء اتجاهها الى جيمس تاون، قبل اصلا ما يبقى في حاجه اسمها جيمس تاون بيتم اتهامه بالتمرد، وبيتم القبض عليه بامر من قبطان السفينه اللي هو مسافر عليها تمهيدا لاعدامه اول ما يوصلوا الى البر. ولكن المفاجاه هنا هي انه اول الحمله ما بتوصل للسواحل الامريكيه القبطان بيفتح الخطابات اللي كانت شركه لندن ادتها له واللي كان فيها الاوامر المتعلقه بالحمله. لما بيفتح الخطابات دي بيلاقي ان شركة لندن عينت جون سميث كواحد من القادة المسؤولين عن المستعمرة. طبعا شركة لندن بتختار جون سميث تحديدا واحد من القادة لانهم كانوا عارفين انهم هيحتاجوا واحد عنده خبرة عسكرية مشابهة لخبرة جون سميث، وفي نفس الوقت عنده من القسوة ومن البراغماتية ما يكفي ان هو يعمل اي حاجة. عموما الراجل بما انه تعين واحد من قادة المستعمرة بينال عفو، احنا مش هينفع نعدم واحد بيتعين بالفعل قائد من قادة المستعمرة، وعلشان كده بيفلت برقبته من حبل المشنقة. في أول سنتين من عمر جيمس تاون جون سميث بيكون واحد من الأسماء البارزة في المستعمرة بسبب جهوده في محاولة توفير طعام لسكان المستعمرة. جون سميث بيقود أكتر من حملة للبحث عن طعام وبيتوغل بالحملات دي في أراضي السكان الأصليين. الراجل بياخد اكتر من حملة بيحاول بالحملات دي اما ان هو يصطاد حيوانات برية تكون طعام لسكان المستعمرة، او ان هو يتعامل مع السكان الاصليين ويحاول يعمل نوع من التبادل التجاري او المقايضة معاهم علشان يحصل على بعض الغذاء لسكان المستعمرة الانجليز. طبعا تعاملاته مع السكان الاصليين بتديله خبرة كبيرة في التعامل معاهم، الاحتكاكات المتكررة دي بتخلي الخبرات بتاعته في التعامل مع السكان الاصليين تتراكم. ده ما بيمنعش ان هو يقع في الاسر لدى السكان الاصليين في مرة من المرات. بعد فترة من الاسر بيتم الافراج عنه. ازاي بيتم الافراج عنه؟ الحقيقة ان القصة دي غامضة شوية لانه مصدر القصة الوحيد بالنسبة لنا هو جون سميث نفسه، وجون سميث بيغير روايته للقصة دي فيما بعد.
الفكرة كمان انه جون سميث كان فيه طابع غالب على الروايات والقصص اللي هو بيحكيها، اللي هو طابع المبالغة في اهميته، في انه انا سوبرمان، وانه لولا ان انا موجود كان الانجليز دول راحوا في 60 داهية، انا اللي انقذت المستعمرة. مستعمرة مين؟ انا اللي انقذت العالم. وعلشان كده اغلب المؤرخين بيميلوا لتكذيب روايات كتير من اللي رواها جون سميث. عموما جون سميث بيقدر يفلت من الاسر. هل هو قدر يخدع السكان الاصليين ويهرب منهم؟ هل هم اقتنعوا ان هو مش خطر وبالتالي قرروا الافراج عنه؟ هل حد توسط له عندهم؟ في النهاية جون سميث بيرجع مرة تانية لمستعمرة جيمس تاون، وفي شهر سبتمبر سنة 1608 اللي هو قبل شهر واحد من وصول حملة الإمدادات التانية بيتم اختيار جون سميث علشان يبقى حاكم مستعمرة جيمس تاون. وبالتالي الراجل بيشرف بنفسه على استقبال حملة الإمدادات التانية، وعلى توطين المستوطنين اللي كانوا جايين فيها، وعلى إنشاء ورشة الزجاج، وإن هو إزاي الحرفيين والبنائين دول يبدأوا يشتغلوا وإزاي يبدأوا يشوفوا شغلهم. بيشرف على كل ده، وبيشرف على تحميل السفن اللي راجعه لانجلترا بالسلع اللي هم انتجوها. برضه هو اللي بيتلقى الخطاب اللي جاي من شركه لندن، واللي بيقول لهم انتوا ما انتوا شغالين كويس، والسلع اللي انتوا باعتينها دي ملهاش قيمه ومش هينفع الكلام ده. وبيقع على عاتقه زي ما قلنا الرد على الخطاب ده. وهنا جون سميث بيرد على الخطاب ده برد بيعرف في التاريخ برد جون سميث الوقح. رسالة سميث بيكون مفادها ببساطة هو انه لما توصلكم الرسالة بتاعتي دي، انا متوقع منكم ان انتوا تبعتوا لي حدادين وبنائين ونجارين وحرفيين في جميع المجالات. مش بس كده، لكن كمان تبعتوا لي شحنة ضخمة من المؤن من كل الانواع. ببساطة جون سميث كان بيحط شركة لندن قدام مسؤوليتها. انتوا كان عندكم توقعات ضخمة، التوقعات دي مش مشكلتي، انتوا لازم تنزلوا الارض الواقع، واللي على ارض الواقع بيقول ان الشركه دي مش هتنجح والمستعمره دي مش هتقدر تقف على رجليها غير لما تدعمونا دعم اكبر من ده بكتير. يا اما كده يا اما هتفقدوا الاستثمارات اللي انتوا ضختوها في الشركه لحد دلوقتي كلها. الجميل هنا هو انه رد سميث بيكون فعلا مقنع للشركه. الشركه اول ما بتتلقى الرد بتاعه ده بتقرر ان هي تجهز لحمله امدادات اضخم من اي حمله تانية بعتوها قبل كده، اللي هي حمله الامدادات الثالثه. في المرحلة دي الملك جيمس بيصدر المرسوم الثاني لامتياز استعمار فيرجينيا. المرسوم ده اللي بيسمح بتوسيع نطاق نفوذ شركة لندن وشركة بليموث، واللي بيسمح بضم مستثمرين جدد للشركة. هنا اللي بيحصل انه مع ضخ استثمارات جديدة شركة لندن بتكون قادرة على تجهيز حملة امداد وتموين ضخمة جدا، اضخم من اي حملة تانية تم ارسالها قبل كده. وبالفعل بيتم تجهيز حملة مكونة من 9 سفن، على متن ال9 سفن دول اكتر من 500 مستوطن جداد، ومعاهم امدادات ضخمة جدا وتموينات من كل الانواع. وبالاضافه لكده بيكون على متن السفن دي عدد من قطعان الماشيه الحيه علشان يتم تربيتها في المستعمره دي، وبالتالي تكون مصدر متجدد للغذاء بالنسبه لسكان المستعمره. الحمله دي زي ما قلنا بتكون اضخم من اي حمله تانية تم ارسالها من انجلترا الى العالم الجديد، وبتغادر ميناء بليموث يوم 2 يونيو سنه 1609. الحمله بتبحر في اتجاه العالم الجديد لمده 7 أسابيع تقريبا، وبعد اقترابها من سواحل أمريكا تحديدا يوم 25 يوليو سنة 1609 الحملة بتصادف إعصار ضخم جدا. الإعصار ده بيستمر لمدة 3 أيام، وبيتسبب في تشتيت السفن دي وفصلها عن بعضها. بعد الإعصار ما بينتهي بيبدأ السفن تحاول تتجمع مع بعضها علشان تحصي خسائرها. اللي بيحصل هنا هو إنه 7 سفن من ال9 بتمر من الإعصار ده سالمة وبدون خسائر. ال7 سفن دول هم اللي كان على متنهم الأغلبية الكاسحة من المستوطنين، اللي هم كانوا أكتر من 500 مستوطن. طبعا دي المفترض إنها أخبار كويسة، ولكن الحقيقة لا، دي ما كانتش أخبار كويسة، دي كانت أخبار سيئة. كانت أخبار سيئة لأنه السفينة الرئيسية اللي كان على متنها الجانب الأكبر من المؤن والإمدادات بتتحطم، وبالتالي الناس دول بيفقدوا كل الإمدادات اللي كانت مبعوثة لهم. مش بس الإمدادات اللي كانت مبعوثة للي في المستعمرة، ولكن الإمدادات اللي كانت هتكفي ال500 مستوطن اللي رايحين المستعمرة دول. ال7 سفن دول بيوصلوا للمستعمرة على أكتر من دفعة، أولهم في شهر أغسطس سنة 1609 وآخرهم في شهر أكتوبر من نفس السنة بعدها بشهرين تقريبا. ومن علامات ال7 سفن دول بينزل أكتر من 500 مستوطن علشان ينضموا للمستعمرة. المستعمرة اللي كانت بتعاني من نقص شديد جدا في عدد السكان بسبب الجوع والمرض، دلوقتي انضم لها 500 مستوطن جديد. ولكن ال500 مستوطن اللي بينضموا لها دول بيشاركوا نفس اللي كانوا موجودين فيها في مصيرهم، اللي هو الجوع.
بيكون واضح في المرحلة دي إن المستوطنين دول مصيرهم معتمد على قدرتهم على توفير الغذاء لنفسهم من البيئة المحيطة. خلاص مفيش قطعان ماشية هنربيها ومفيش أي أغذية جاهزة جاية معانا، لازم نقدر نتعامل مع البيئة المحيطة، لازم إحنا اللي نحاول نزرع وناكل اللي إحنا هنزرعه ده، ولازم نحاول نتعامل مع السكان الأصليين ونحصل منهم على بعض الغذاء. طبعا هنا أنظار سكان المستعمرة بتتجه ناحية جون سميث علشان هو اللي هيقود جهود توفير غذاء لسكان المستعمرة دول. الراجل ده عنده خبرة عسكرية وعنده خبرة كبيرة في الاحتكاك مع السكان الأصليين، بقاله 2 سنين عايش في المستعمرة دي، وهو اللي كان بيقود أغلب الحملات اللي بتخرج للبحث عن غذاء. الكلام ده لما كان عددهم أقل من 100، دلوقتي لما عددهم بقى أكتر من 500 لازم الجهود دي تتضاعف بشكل كبير جدا علشان نقدر نوفر غذاء للناس دي. ولكن المشكلة هنا هو انه جون سميث نفسه اثناء واحدة من حملاته للبحث عن غذاء بيكون شايل معاه بارود. البارود ده بينفجر بشكل عارض وبيصيب جون سميث نفسه بجروح ضخمة جدا. هنا بيبقى واضح جدا ان جون سميث بقى عاجز عن اداء مهامه، وبيتقرر ان هو هيرجع لانجلترا على متن السفن العائدة علشان يتعالج هناك. طيب والمستعمرة؟ المستعمرة بيكون فيها اكتر من 500 مستوطن، ولكن بدون غذاء كافي، بدون زراعة تقدر تكفيهم، وبدون علاقات جيدة مع السكان الأصليين، وبدون قيادة قوية. السكان دول بيكون مطلوب منهم ان هم يعتمدوا على نفسهم علشان يقدروا يوفروا الغذاء الكافي ليهم ويقدروا يعبروا بسلام فترة الشتاء، لأنه السفن اللي هترجع انجلترا دي على ما تقدر تحمل من هناك مؤن وترجع لهم مرة تانية مش هترجع إلا في الربيع. فترة الشتاء القاسي دي كان لازم المستوطنين يحاولوا ان هم يعبروها. هل المستوطنين هينجحوا في ده ولا لا؟ ده اللي هنتكلم عنه المرة اللي جاية ان شاء الله. شكرا لحضراتكم، وان شاء الله نكمل كلامنا الاسبوع اللي جاي.